السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هذا الثقة كما عودتكم كل fin de semaine نجيب لكم جديد. الجديد هذا هو انه chambre لعشاق الذوق الرفيع ولعشاق النوعية الاوروبية. رانا جبنا لكم اليوم chambre تركيه. ال chambre هذه خدموها كما يقولوا ال métrage تاعها صغير، تاع الشنابر الضيقين اللي عنده chambre ضيقه في دارو. هذه ال chambre فيها 2 متر 10 في الطول، الطول تاعها فيها 2 متر و10، وفيها 2 متر في الارتفاع، وفيها في العرض تاعها 60. العرض تاعها هنايا 60 على ال coussin باش ما يتكرفش. هذا الثقة عودتكم دارتكم عقلية اوروبية، غير ما تفتح الباب ال LED تاعها يطفى. شوف كيف خدموا ال design bien fini، كيما يقولوا سلعه اوروبية بلا ما نشكروها parce que هي اللي تشكر روحها. والسومه تاعها هبال، السومه تاعها راح تسمعوها وتلقاوها في اسفل الشاشة. انتم المتابعين الاوفياء اللي كنتوا تقولوا لنا باللي راهي خصنا هكذا، راهي خصنا، رانا نحوسوا على هذه، رانا نحوسوا عليه، حنا رانا نديروا كما قلنا لكم ونعاودوا لكم كلش بعين الاعتبار مع رجال الخفاء اللي يتبعوا في les commentaires، يتبعوا منا منين، وراني نشوف واحد les commentaires كثر خيرهم كثر خيرهم، بصح اللي في القلب في القلب. معليش نولي la chambre toujours. ال chambre هذه la finition تاعها ما شاء الله، الله يبارك. داروا dressing للراجل مع les étagères تاعها باش تجي bien stickée السلعة، كيما يقولوا اللبسه تستفها bien stickée. نولي ال côté اللي منا، ال côté هذا خدموه miroiré، فيه كاع les miroirs خدموها كامل بالزجاج، فيها ال design، خدموا لها ال design هكذايا toujours مش يعطي الذوق لل chambre. راك تعرفوا les Européens عندهم مذواقين كيما يقولوا بزاف. هاي ديك جات المراة خدموا لها الله يبارك ما شاء الله واسعة، نساء الله يبارك عندهم القش ماشي كيما حاله الرجال. dressing هنا وين تعلق المراة القش، garde-robe تاعها هاي ليك، وعندها طاجيرات تاعها وين تستف على deux rangées، toujours تستف على deux rangées. نولي لل lit تاعها، ال lit تاعها خدموه بزاف bien fini، بزاف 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 bien fini. ال lit تاعها خدموه coffret intégré، حب يقول يجي مع le lit تاعو، وزادوا خدموا لها كلش كما يقولوا touché، كلش يشعل ابي برك، ما ماشي قال كما يقولوا بالحاسه. خد هذه table de nuit تاع جهة المراة، هاي la finition. نولوا côté تاع جهة الراجل، côté تاع جهة الراجل toujours كيف كيف داروا له عند راسو هاي ليك، يطفى كلش ويشعل كلش، هاي ليك bien fini الله يبارك ما شاء الله. خدموها toujours بال glissante من هنايا، الانسان يقدر يحط تصاور تاع ال mariage تاعو. حنا ثاني toujours نحبوا نورو لكم ونوعوا لكم تصاور تاع العريس والعروسه يجوا هنايا. نولي toujours الوسمو تاعها خدموا لها هاي la finition anti-tache في ال باولو bien fini. هذه la chambre مخدومة بال high gloss، بال high gloss، وخدموها كما قلنا ونعاودنا semi intégré bien fini. الفاليزات يجوا لتحتها، كوفيرطات، دراوات et tout من هنايا. semi تاعها تاع حديد، خدمنا لها semi تاع حديد، هذه خدموها هاكو تعرفوا. هاي la finition. نولي la coiffeuse ديالها، la coiffeuse ديالها كالعادة touché برك، حط يدك برك تشعل تطفى bien fini. هاي la finition ما شاء الله، هاي la finition، هذه هي la finition تاع la coiffeuse ديالها. داروا لها toujours design من هاد صوالحها شابين الله ما شاء الله. كما قلنا لكم فيها تشعل تطفى، دوك نوريها لكم بالعقليه كما يقولوا في الظلمة، هي شابه في النهار وشابه في الليل. هذا الثقة كما عاودتكم les abonnés تاوعنا، les youtubeurs تاوعنا، toujours ما خسرنا والو كما يقولوا حنايا، فضلا وليس امرا. انا ما نامر حتى واحد، كثروا لنا من ال j'aime، abonnez معايا، اتصلوا بنا اي مشكل. اللي كانوا معنا toujours sur فيسبوك ولا اليوتيوب رانا تبعوا فيهم في les messages، راح يكون جديد، soit اللي خلونا les baillots رانا تبعوا فيهم، soit اللي خلونا les canapés رانا تبعوا فيهم، les chambres صغار، هاي ليك chambre وهذه راهي سما خوتي وحبابنا les abonnés تاعنا. كيما عاودنا لكم نعطيكم النظرة الليلية لل chambre هذه. ال chambre هذه خدمة لكم جاية كيما يقولوا importation تركيه. هاي ليك la finition تاعها شعل في الظلمة، حاجة كما يقولوا بلا ما نوصف لكم السلعة الاوروبية. هاي لك les tables de nuit تاعها، les deux tables de nuit à pieds يطفى. واش راح نقول لكم خوتي، درنا في هذه ثاني زدنا فيها un pack. هاي لك الباب تاعها تشعل وتطفى ما شاء الله. زدنا في la chambre هذه un pack، un pack هذايا تحبوا ديوه بال sommier coffré، تحبوا ديوه بلاش. هي فيها sommier coffré intégré، تحبوا تزيدوا لها sommier ترونفورسيو به، y a pas de problème. درنا لكم un sommier coffré تلقاوه اسفل الشاشة كاع les prix تاع la chambre. Pack matelas sommier coffré pouf porte-manteau زوج مخايد ومسند. راح نزيد نوريكم une autre chambre، نجوزو لل deuxième chambre toujours بالعقليه لعشاق الذوق الرفيع. هذه chambre تركيه، chambre تركيه هذه toujours. نبدا لكم اليوم راح نحول شوية الحالة، نبدا لكم بال sommier coffré تاعها. Sommier coffré ما شاء الله. هاي لك le bras تاعو باش يرفدو ويتسكر، هاو le bras تاعو، هذا ال bras يرفد ويغلق. درنا لها la coiffeuse تاعها toujours لعشاق الذوق الرفيع، à pieds تشعل تطفى. هذه la chambre شانيل، chambre شانيل. Le prix تاعها toujours تلقاوها اسفل الشاشة. Chambre ما شاء الله الله يبارك. نولي la coiffeuse، نولي la coiffeuse باش تدخل la garde-robe. اليوم حبيت نحول شوية، داروا هنايا design شباب ما شاء الله، وخدموا لها هنايا tiroir toujours بال glissante. هاي la finition ما شاء الله الله يبارك. هذه هي صنع اوروبي، صنع تركي toujours à pieds تشعل. نولي la garde-robe تاعها، la garde-robe تاعها هاي ليك la couleur تاعها رايحة في ال marron، اخرى في الباج، الاولى في الباج، هذه رايحة في ال marron. هذيك la finition تاعها. نروحو من هنايا toujours قسمه واحدة garde-robe وين تعلق المراة ب les étagères تاعها، حاجة solide ما شاء الله الله يبارك. Surtout اللي حافظ بزاف، هذه تحب واحد اللي حافظ بزاف. نولي من هنايا افتح الباب يطفى الضوء، garde-robe تاع الراجل. هذا الثقة كيما عاودتكم تجيب لكم غير جديد، تخمم عليكم بزاف. فيها 2 متر 10 واللي تاعها فيه 160 على 190. كيما عودناكم حنا toujours نخمو عليكم، نحوسو عليكم. Toujours le pack toujours تلقاوها اسفل الشاشة، matelas sommier coffré pouf porte-manteau زوج مخايل مسند. هذا الثقة كيما يقولوا تحوس بزاف على ال client تاعها. اي اشكال اي مشكل اتصلوا بينا، عيطونا في الفايبر، عيطونا في اليوتيوب، عيطونا في الفيسبوك، كل حاجة توصل لعندكم من داركم، ما تخلصش. كي توصلك للدار خلص. هذا الثقة باتم معنى الكلمة. الثقة toujours واش تقول لكم. اخر الكلام سلام. واليوم رانا كما يقولوا ليلة الجمعة، واليوم نهار الخميس كما يقولوا ليلة الخميس. صلوا على النبي. سلام.